أعزائي المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا برنامج جنة الأعشاب، برنامجكم. للي بيتابعني لأول مرة، أنا محدثكم خبير الأعشاب الكاتب والباحث بالأعشاب حسن خليفة. يا مساء الخير على كل اللي بيتابعونا على الهواء مباشرة، واللي بيتابعونا من خلال صفحاتنا على الفيسبوك خبير الأعشاب حسن خليفة، وأيضا صفحة الفيسبوك جنة الأعشاب الصفحة الرئيسية، أيضا من خلال قناة جنة الأعشاب على اليوتيوب. يا رب يحميكم ويسعدكم ويبارك فيكم. كثير من الوصفات في فصل الشتاء بنقرأ عنها، لكن ما بناخذ المعلومة الصحيحة. عم بتناقلوا الناس بعض المعلومات اللي أنا بحس إنه مفيدة إذا ذكروا فوائد كثيرة بتداولوها الناس هذه الأيام، لكن إحنا شايفين الوضع وشايفين الإنفلونزا والسعال ومشاكل الصدر. الكثير بوصفوا الزعتر والقرنفل واليانسون والزنجبيل والعسل والليمون والبقدونس، لكن عموما هذه الوصفات ممكن ما نستطيع نعطيها للأطفال. لكن الشيء الأمين اليوم راح أتكلم عنه وفوائده العظيمة، اللي كثيرين بيجهلوا الفوائد العظيمة لأوراق الجوافة. أوراق الجوافة مشهورين فيها بالوطن العربي، وموجودة عند كل العطارين أو أكثر العطارين. الفوائد العظيمة لهذه الأوراق لصحتنا والتخلص من المشاكل، وأجدادنا ما كانوا يتركوا شيء إلا كانوا يستفيدوا منه. والكثيرين من خبراء الأعشاب كتبوا عن فوائد أوراق الجوافة، والكثيرين عملوا بحوث عن فوائد هذه الأوراق العظيمة اللي بتحتوي على العناصر الغذائية، وفيها من الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة. سبحان الله، هذه الشجرة اللي بتعطينا ثمار الجوافة، واعتمدوا عليها وجعلوها مادة أساسية بالعلاج بالأعشاب. وبتلعب دور هام أوراق الجوافة بالحفاظ على صحة الجسم. خلينا نشوف فوائد أوراق الجوافة لصحتنا والتخلص من مشاكلنا. فوائدها أيضا للجسم، التخلص من الأمراض والمشاكل، أيضا للشعر، أيضا للبشرة، أيضا للتخسيس. فوائد عظيمة والله. كل شيء الله سبحانه وتعالى خلقه، ما خلقه عبث. هذه الأوراق والثمار والبذور والزيوت الطبيعية نستفيد منها، لكن الكثيرين بيذكروا انه اوراق الجوافة للسعال للأطفال. وصنعوا الآن شراب الجوافة مع العسل للأطفال، للسعال وللربو وللتحسس. لكن فوائدها فوائد جدا عظيمة لصحتنا وأجسامنا لهذه الأوراق. إذا كانوا يستفيدوا منها غير إنها للسعال، راح نذكر واحدة واحدة حتى الناس تعرف إيش بين إيدينا من نعم الله سبحانه وتعالى علينا. كانوا يستفيدوا منها أجدادنا تخفيض مستوى الكوليسترول الضار في الدم. يا سلام، شوفوا هالدواء منقوعها، منقوع الأوراق بتخفض مستوى الكوليسترول الضار بالدم. لكن نلتزم على تناول كوبين باليوم، لكن لمدة 8 أسابيع بنشوف النتائج العظيمة بإذن الله سبحانه وتعالى. كافح الكوليسترول ولا ما كافح أجدادنا؟ والمزارعين في جمهورية مصر العربية اللي بيعرفوا هذا الكلام بيزرعوا الجوافة بشكل كبير في الكثير من المدن المصرية. إذا حتى كانوا يستفيدوا منها ولا زالوا بيستفيدوا منها علاج لمشاكل السعال
وأيضا بتخفف أعراض نزلات البرد. يا سلام، تحتوي على نسب عالية من فيتامين سي وفيتامين جيم. إذا بتخفض من مشاكل نزلات البرد، وأيضا مفيدة جدا لتنقية الرئتين من المشاكل، وبتعقمها المجاري التنفسية، وبتخلصنا من الالتهابات. تناول أوراق الجوافة للصحة وصحة الرئتين والتنفس. إذا مفيدة جدا، وبتعمل على تقليل نسبة البلغم عند الإصابة بنزلات البرد. كلياتنا بصير عندنا بلغم في فصل الشتاء، فبالتالي هذه من الخصائص لهذه الأوراق. سبحان الله، فيها النعم اللي الله سبحانه وتعالى جعلها بين إيدينا موجودة عند العطارين، وكانوا يتغرغروا في منقوحة أو بمنقوحة لتعقيم الفم والأسنان واللثة. بتحتوي على عناصر بتكافح البكتيريا والالتهابات اللي بتسبب لنا مشاكل باللثة والأسنان والحلق، وأيضا بتخفف من التهابات اللثة، من حدة التهابات اللثة. أوراق الجوافة ورخيصة الثمن، غير أنه بوصفوها الآن بشكل كبير للإنفلونزا والسعال، خصوصا الأطفال 7 و8 سنوات و9 سنوات. إذا كانوا يستفيدوا منها لحل مشاكل الإسهال. بضل يروح على الدكتور يعطي أدوية ولا يمكن يخلص من المشكلة.